بسحب معك شوي عمو. يلا ها. طالع. يزوني. ايه مرحبا، كيفكن؟ شلونكن؟ ان شاء الله تكونوا بخير وانتم عم تتابعوا هذا الفيديو. الله يسعدكم يا رب ويجبر بخاطركم. واليوم رحنا انا وسوسو وعبودة ويزن على ساحة تقسيم، هي الحديقة، وعملنا تحديات ولعبوا بالحمامات وفرحوا كتير وهيك عملنا تحديات. وهلا خليكم معنا لتشوفوا اخر التحديات. وهلا هون يزن زعلان كتير لاني ما عم بيمسك الحمامات. وتابعونا، الله يسعدكم. ما تنسوا تحطوا لنا لايك واشتراك من ايديكم الحلوه. كل مين حلو وحباب يحط لنا لايك واشتراك. وهلا هون عم فرجيكم الجامع ابو بكر، كتير كتير حلو، دخلنا عليه من جوا وكتير بجنن. وهلا بدي اورجيكم انه كيف كان الجامع حلو. هون هي حديقة كتير كتير قريبة منا حلوة. هلا ورجيكم التحديات كتير كتير حلوة بيني وبين عبودة وسوسو. يا الله، بس ضاع يزن ودورنا عليه، ضلينا 5 دقايق عم ندور عليه، كان بيرك تحت الشجرة عم ينكوش هالترابات، قام شفناه والله كتير كتير خفنا عليه. هلا رح فرجيكم يا guys شلون هاي الحديقة وشلون الجامع وشلون بركوا وسوسو وعبودة يعملوا تحدي الشاورما. لك وينكن يا ولاد؟ سوسو، عبودة، وينكن؟ يزن، يلا تعالوا نروح نعمل تحدي الألعاب وتحديات انه مين الأسرع ومين يركض أسرع. شو رأيكن؟ لك يلا تعالوا اركضوا، يلا جايين جايين ماما، يلا. خليلي قلبكن. الحمد لله واخيرا جيتوا طلعتوا. يلا اهلين عتنكن، اهلين guys، شلونكن؟ شو اخباركن؟ هذا عبود الحلو. يلا عم تقلكن سوسو تنسوا تحطونا لايك واشتراك. إيه. نعمل تحديات ونعمل مين اسرع ومين ابطأ ومين بياخذ الجائزة اخر شيء. تمام، يلا تابعونا للاخير، حطوا لايك وما تنسوا اشتراك. إيه. يا شو حلوة هالنافورة، بتجنن. لا لا لا، بده يطب هذا بعدين. يا guys، شوفوا سوسو يزوني في قطة عم يتقاتلوا، القطة والغراب. تعالوا تعالوا يا guys، الله، يلا يلا معلش، فوت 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 هون، معلش، مشي مشي. كو راحت القطة، كو هي القطة من بعيد، شوفها طارت هذاك الغراب لهونيك. لك وينه يزن؟ روحي شوفي يزن وينه ضاع. يا يزن، تعال سوسو. لك ايه يلا، لك طلعوا، لك مو كان يزن هون. يا سوسو يزن كان ضاع، طلعوا تدوروا عليه. روحوا والله كان هون عم بيلعب مع اي والله كان عم بيلعب بالنافوره. روحوا قوموا قوموا دوروا عليه، يلا روحوا دوروا عليه، يلا بسرعه بسرعه. يو يزن، يزن وينك يا يزن؟ يزن ضاع، يزن. يا كاين لقينا لقينا. wow هادو هو يزن، هادو هو الحلو يا عمري. وين لقيته؟ هون. يا خفنا عليك. شدة شدة. صوري صوري. ايوه كو هاي البوليس اجى يدور عليك كمان، شوفوا. ايه طائر يا شباب، طائر غريب. ايه كتير حلو. بيدا بيعمل. روحي روحي سوسو عنده، روحي روحي اصورك جنبه. لك روحي صوري. طلعتوا ما احلاه. شو هذا حجل؟ ما بعرف شو. نورس، نورس هذا نورس. اجري مثل بط. نورس. اجري مثل بط. okay. ما اعرف الله. لا مو نورس، النورس ابيض. بس انا طلع على هذا اجره اجره بس طلع. ايه كثير حلو. هي اذا وقع يعني كثير هي غميقة. يا شوفوا يزوني طلع ما احلى المي يعني عن جد. هون نحن بساحة تقسيم كثير، هون المي كثير حلوة. يا شو حلوة المي يا سوسو، لا تطبي توقعي بالمي، مو كتير غميقة المي. ايه شو هي؟ يا هون مي، طلعوا هون ما احلى المي، طلعوا هون، طلعوا هون ما احلى المي، كله مي. وعبودة جبناهم على المطعم. ايه بدنا نسوي تحدي الطعام، تحدي شاورما. انا بقدر ابلعها بس. ايه يلا ماشي. انا شلون باكل بيض ابلعها ماما انت بتشوفي. يلا guys هلا ناكل. Guys طلع الجبن، انا جبت. ما احلى الجامع، طلعوا طلعوا الاطلالة الجامع ما احلاه. شوفوا يا عبودي، عبودي هلا انا بدي اصور. طلعوا فيها، حطوا علامة النصر، حطوا علامة النصر. طلعوا ما احلى الجامع. شو اسم هذا الجامع؟ اسمه اتوقع اسطنبول. صلوا وسلموا، وهيك مكتوب من هنيك. هلا بنشوف، بس عرفنا شو اسم الجامع نخبركم. Guys انا تعبيت مي بالنافوره. ايه سوسو لعبت بالمي، وهي سوسو وعبودي عم ياكلوا شاورما. شوفوا يي عبودي بطل ياكل، وهي سوسو عم تاكل شاورما. يي سوسو بطلت تاكل، وهذا يزوني عم ياكل شاورما. يي بطل ياكل يزوني، لك ليش خبروني؟ يي بطل ياكل عبودي، يي بطل تاكل سوسو، بطل تاكل اكلوا. شوف السوسو عم تتوضا. هذا الجامع، هذا الجامع. حلو كتير. داخليته. هاي محل الشباب، هون محل النساء. اسكتي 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 ولك اسكتي اسكتي اسكتي. طلع هون الجامع ابو بكر، ساحة تقسيم. عبودي صلى وطلع هلا. طلعوا القبة ما احلاها، كثير كثير منظرها حلو. شوفوا شوفوا ما احلاها. هون محل يصلي. هاي سادة عم تصلي، عم تقرا قرآن بعد ما خلصت الصلاة. الله يتقبل يا سوسو، عم تقري قرآن. شو مصر؟ دي بس سوسو، يلا خلصتي؟ يا ما أحلى صوت المطرب. هلا رايحين نسمع صوت المطرب، خليكم معنا جايز.